هذه هي الكراتان اللي كل ما نطيبها يقولوا لي عاودي ديريها لنا tellement تجي بزاف بنينه. وانتي اذا حبيتي ديريها للعائلة تاعك تبعيني ونروح نوريك كيفاش نديروها. نحكم ال bol تاعي، نحط عليه نص صدر دجاج، نقطعو كاريات، ندير عليه توابل نذكرها اسفل الفيديو، مع عصره تاع قارص ومغرفه صغيرة طوماطيش concentrée، ونديرو في الثلاجة نص ساعة هكاك باش يتمارينا مليح ويشرب لنا مليح هذوك التوابل. بعدها نروح نطيبوها. من جهة اخرى نروحو نحضروا la béchamel تاعنا ولا كريمة الجبن كما حبيتو تسموها. نحكمو الكسرونه تاعنا، نديرو فيها مغرفه زبدة، نذوبوها مليح، بعد نزيدو لها مغرفه فرينه، نخلطو مليح ونضيفو لها كاس حليب، نرجعوها على النار تاعنا. كي تثقال شوية نزيدو لها الكاس الثاني، نخلوها حتى تعقد لنا مليح مليح، وهكا تكون واجدة. نزيدو لها الملح وفلفل الكحل ونكثروا لها الفرماج اذا حبيتوها تجيكم بنينه. نجيب ال plat تاعي اللي يدخل لل four، نكون قليت بطاطا قطعتها صغيرة هكا مكعبات، نديرها كطبقه اولى. اما الطبقة الثانية ندير الدجاج هذاك اللي طيبته، وفي الاخر نرمي عليها هذيك البيشاميل. لازم ديروا هكا القوام تاع la béchamel باش تجيكم خفيفة بزاف. الفرماج انا خلطت بين الكوده والشيدار ونابولي ودخلتها لل four، وشوفوا لي كيفاش جات معسله. ما تنساوش ديروا حفل الفيديو وتبارطاجيو. اذا ما راكش abonnée واش راكي تسناي؟